السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور أشرف العاصي، اختصاصي الأذن والأنف والحنجرة في مركز ويلنس لجراحة الأنف واحد. الحقيقة الكثير من الأشخاص أو الأطفال أو المرضى يراجعوني بشكاية الشخير. تتردد الكثير من الأسئلة حول هذه المشكلة الشائعة. حبيت أسلط الضوء على بعض النقاط المهمة في موضوع الشخير. أول شيء يأتيني سؤال: هل يسبب الشخير جفاف فم صباحي؟ الحقيقة الكثير من الناس يشتكون من جفاف الفم الصباحي، اللي هو بدوره له أسباب عديدة لا تقتصر على بعض الأمراض أو استعمال بعض الأدوية. لكن هل يسبب الشخير جفاف فم صباحي؟ الجواب نعم، لأن الغدد اللعابية الموجودة في الفم تقوم بترطيب الفم عن طريق إفراز اللعاب. عندما ينام الشخص ولديه شخير فهو يقوم بفتح فمه للتنفس. نتيجة لهذا التنفس الفموي أثناء النوم ليلا يصاب الحلق بالجفاف ويصبح لدى الشخص جفاف فم صباحي. عند الأطفال تسألني إحدى الأمهات: طفلي يشخر منذ مدة، ما هي أهم الأسباب؟ أهم أسباب الشخير عند الأطفال هو ضخامة اللوزتين الحنكيتين تونسلز، أو وجود ضخامة في الناميات الأنفية أدينويدز، أو ما نسميه بالعامية اللحمية. طيب، الطفل يشخر منذ مدة، يسأل الأهل: ماذا علي أن أفعل؟ الحقيقة يتوجب على الأهل التوجه إلى عيادة طبيب الأذن والأنف والحنجرة، ونحن بدورنا نقوم بتقييم الطفل من خلال الفحص السريري بحثا عن وجود ضخامة اللوزات واللحمية. ربما نقوم بإجراء بعض الفحوصات الشعاعية لتشخيص ضخامة اللحمية. طيب، يسألني البعض: طفلي يشخر منذ مدة، هل علي القلق بخصوص ذلك؟ نعم، يتوجب عليك القلق بخصوص الشخير الموجود عند الطفل. ربما يكون هذا الشخير إذا كان شديدا ربما يكون نتيجة لوجود توقف تنفس انسدادي عند الطفل أثناء النوم، أو ما نسميه obstructive sleep apnea of kid. وهذا في حال عدم تشخيصه بشكل باكر قد يكون له تأثيرات سلبية عند الطفل، لما يسببه من اضطرابات سلوكية، صعوبات تعليمية، فشل أو تأخر في النمو، إضافة لغيرها من التأثيرات.